قصيدة العهد الجديد. يا وطننا يا كويت العز والمجد التليد، من صباح العهد الأول يومها وقت الحفاه، نحمد الله والبلاد بأمن والعيش الرغيد. دام حكام الصباح الدار في عز ورفاه، دارنا صيت تعلى بين بلدان يسيد، خيرها عم البسيطة ربي شاهد في سماه. من ربا قصر اليمامة ابتدى العهد الجديد، من أمير يا أمير الحكم شامخ في علاه، شيخنا نواف الأحمد له على النهج الرشيد، العدل منهاجك وحكمة سلاطين ودهاه. ما عهدنا فيك غير الطيب والراية السديد، من شبابك تفني عمرك لجل دارك في عطاه. أنت فيك الحق خصلة من خصالك به فريد، عادل ميزان عدلك سجدة وقت الصلاة، اضرب الفاجر بقوة في يدين من حديد، واضرب الخارج عن القانون يا مال الغناه، وابطش الظالم بجرمه مثل هارون الرشيد. يوم زج البرمكي في السجن وابنه والجناه، كبل يدينه من مثله ومن راسه عنيد، كل عاصي له على خبثه وميلاته عصاه، لين يستاد ابو غيره ما يفكر من جديد، يعبث نفسه تسول له على درب العصاه. لك على الشدات سيف في يمينك والعضيد، لك ولي العهد مشعل ربي يسدد خطاه، يقتدي بك في خطاك وفي مسارك لك رصيد. كانها وقت الشدايد أو رخاة القصداه، حنكتك يا أبو طلال الراي والحزم الشديد، أنت قمة ضلع عالي عسر المنه ورقاه، يا عساكم في ذر الرحمن والعمر المديد. ذخر دار وشعب واجه بالعزم كيد الطغاة، ربي يحفظ دارنا عن كل شيطان مريد، عن عدو ناكر للطيب عن كل الوشاه. دامت أفراحك ودامت فرحة العيد المجيد، عيد نصر الدار واستغلالها فخر الحياة.